أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. يوم تجد يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. يوم تجد كل نفس يوم يوم تجد تجد كل يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. وما عملت من سوء. وما عملت من سوء. تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. تود تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه. ويحذركم الله نفسه. والله رؤوف بالعباد. والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. قل قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. يحببكم الله يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. يحب يحب يحببكم الله يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. والله غفور رحيم. الله غفور رحيم. बारिश में से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. ويعلم ما في السماوات والأرض. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. يوم تجد كل نفس يوم ما تجد كل आप दाल विशेष से पढ़ते तजीदू पढ़ते आप يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء. وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. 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 ويحذركم الله نفسه. ويحذركم الله نفسه. والله رؤوف بالعباد. والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. يحبب يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. غفور رحيم. غفور رحيم.